نمشيو دابا la deuxième question. Alors, on a vérifié que la fonction g est aussi une solution de l'équation différentielle y de prime plus 9y égale à 0. يعني خاصنا نبينو بأن هاد لا فونكسيون هادي g اللي كتساوي سينوس 3x حتى هي solution ديال هاد l'équation هادي différentielle y de prime plus 9y égale à 0. ما معنى solution ديال هاد ليكواسيون ديفيرونسيال؟ يعني ان هاد لا فونكسيون جي اذا عملنا لها ديريفي سكوند موراها زيدنا ليها هاد 9 مضروبه في جي وجبرنا هاد لا سوم ايغال زيرو، دونك في هاد الحاله كنقول بان هاد لا فونكسيون جي اي اون سوليسيون ديال هاد ليكواسيون ديفيرونسيال هادي. الوغ غنمشيو نشوفو واش جي هي سوليسيون ديال هاد ليكواسيون ديفيرونسيال. دونك اول حاجه خاصنا نعملو ديريفي سكوند ديال هاد لا فونكسيون جي. علاش حيت غنحتاجوها؟ دونك عندنا لا فونكسيون جي اس ايغال سينوس 3 اكس، دونك لا ديريفي الاولى ديال جي هي هاد 3 ها هي كنعملو ديريفي سينوس 3 اكس الوغ ايغال الديريفي ديال سينوس هو كوسينوس. دونك عندنا هنا 3 كيبقى لنا دونك يعني الديريفي الاولى هي 3 كوسينوس 3 اكس. الوغ لا ديريفي سكوند هي الديريفي ديال هاد لا ديريفي هادي، يعني الديريفي ديال 3 كوسينوس 3 اكس. الوغ جي دو بريم دو اكس هي هاد 3 هادي كنخليوها كما هي وكنخرجوا هاد 3 على برا، دونك كنضربو في 3 وكنعملو الديريفي ديال هاد لا فونكسيون. دونك الديريفي ديال كوسينوس 3 اكس الوغ 3 فوا 3 هي 9 والديريفي ديال كوسينوس هي موان سينوس، دونك كترجع موان 9 سينوس 3 اكس. دونك هذه هي لا ديريفي سكوند. الوغ دابا نمشيو نعملو هاد لا سوم. دونك غنعملو جي دو بريم بلس 9 جي ونشوفو واش هاد لا سوم ايغال زيرو او بيان نو. دونك جي دو بريم ايغال موان 9 سينوس 3 اكس، دونك هي عوضناها موراها عندنا بلس 9 فوا جي. الوغ جي شنو هي؟ جي هي سينوس 3 اكس. الوغ عندنا هاد لا سوم ديال دونك عندنا هنايا 9 سينوس 3 اكس موان 9 سينوس 3 اكس الوغ ايغال ا زيرو. دونك هاد الحاله شنو نقدروا نقولوا بان هاد لا فونكسيون جي اي اون سوليسيون ديال هاد ليكواسيون ديفيرونسيال اللي هي y دو بريم بلس 9 y ايغال زيرو. علاش؟ حيت هاد لا فونكسيون جي كتحقق لينا هاد ليكواسيون، يعني اذا عوضنا لا فونكسيون جي هنايا كتعطينا زيرو. دونك هذا هو لا ريبونس ديال هاد لا دوزيام كيستيون. دابا نمشيو لا troisième question. On a montré que toute fonction qui s'écrit sous la forme هاد لا فورم هادي، دونك هادي فونكسيون هادي كامله alpha cosinus 3x plus bêta sinus 3x tel que عندنا alpha et bêta ce sont deux nombres réels يعني كينتميو لونسومبل R. alors خاصنا نبينو بان هاد لا فونكسيون اللي كتكتب على هاد الشكل هي سوليوشن. دونك سون دو كنهضروا على الفا وبيتا سون دو نومبر ريال. alors هاد لا فونكسيون هادي est une solution de l'équation différentielle y de prime plus 9y égale à 0. alors شنو خاصنا نعملو؟ خاصنا هاد لا فونكسيون اللي عندنا هنايا نعملو لها ديريفي سكوند موراها نعملو لا سوم دونك بلس 9 فوا y. alors اذا جبرنا هاد لا سوم ايغال ا 0 في هاد الحاله نقول بان هاد لا فونكسيون اي اون سوليوشن ديال هاد ليكواسيون ديفيرونسيال. alors نمشيو نعملو اول حاجه لا بروميير ديريفي. alors la fonction هي دونك عندنا الفا كوسينوس 3x بلس بيتا سينوس 3x دونك y بريم الديريفي ديال هادي دونك 3 تخرج هنايا. دونك عندنا الفا ديريفي ديال كوسينوس 3x بلس ميم شوز هنا دونك 3 تخرج على برا دونك تضرب في بيتا ديريفي ديال سينوس 3x. alors ديريفي ديال كوسينوس هو موان سينوس دونك ترجع موان 3 الفا سينوس 3x بلس
3 بيتا ديريفي ديال السينوس هي كوسينوس 3 اكس. دونك هذه هي لا ديريفي الاولى. الوغ y بريم دابا نعملو y 2 بريم y يعني ديريفي سكوند ديال y يعني الديريفي ديال هادشي اللي جبرنا دابا عاوتاني. دونك الديريفي ديالو دونك ديجا عندنا موان 3 الفا. الوغ هاد 3 تخرج على برا. الديريفي ديال السينوس دونك يبقى لنا هنايا 3 اكس بلس 3 بيتا. هاد 3 اللي كاين على برا كتخرج دونك ترجع 3 بيتا فوا 3 ونعملو الديريفي كوسينوس. دونك الديريفي ديال كوسينوس 3 اكس. الوغ y دو بريم دونك هادي شنو كتساوي؟ تساوي موان 9 الفا ديريفي ديال السينوس هو كوسينوس 3 اكس. دونك موان علاش عندنا هنايا موان؟ حيت نورمالمون هنايا بلس هاد المو منين جاتنا من الديريفي ديال الكوسينوس. الديريفي ديال الكوسينوس هو موان سينوس دونك كترجع موان 9 بيتا سينوس 3 اكس. دونك دابا نمشيو نعوضو ونشوف واش هاد لا سوم ايغال ا 0. الوغ y دو بريم يعني هادشي اللي جبرنا هنايا كامل ها هو. دونك نعملو بلس 9 فوا y يعني 9 مضروب في هادشي اللي عندنا هنايا فوق مره. دونك بلس 9 فوا الفا كوسينوس 3 اكس بلس 9 بيتا سينوس 3 اكس. دونك هنايا عندنا موان 9 الفا كوسينوس 3 اكس غتمشي مع 9 الفا كوسينوس 3 اكس موان 9 بيتا سينوس 3 اكس غتمشي مع 9 بيتا سينوس 3 اكس. دونك هاد لا سوم ايغال ا 0. الوغ شنو نقدروا نستنتجو؟ دونك غنقول بان toute fonction qui s'écrit sous la forme هادي la forme ديالها alpha cosinus 3x plus bêta sinus 3x est une solution ديال هاد l'équation différentielle اللي كتكتب sous forme ديال y de prime plus 9y égale à 0. alors دابا هذا c'est un exemple. خاصنا حنايا هادشي نعممو على يعني نهضروا على اون جينيرال. الوغ اون جينيرال شنو هما هاد لي فونكسيون الديفيرونسيال اللي عندكم هاد العام؟ دونك عندكم هاد لو تيب ديال لي فونكسيون عندكم دونك يتكتب بحال هاد الشكل y دو بريم دونك بلس اوميغا او كاري y ايغال ا 0. شنو هو هاد اوميغا؟ هو واحد لو نومبر ديما كيكون عندنا يعني كنعرفوه. دونك هاد اوميغا او كاري يعني كيكون عندكم هنايا ان نومبر بالكاري ديالو. دونك لا سوليوشن ديال هاد النوع ديال لي فونكسيون او هاد النوع ديال لي زيكواسيون ديفيرونسيال كيكون على هاد الشكل لا سوليوشن. دونك ماشي نتوما كتمشيو تفتشوا على لا فونكسيون شكون هي هاد لا فونكسيون اللي كتحقق لينا هاد ليكواسيون ديفيرونسيال نو. دونك لا سوليوشن ديجا عندكم غير خاصكم تخرجوا من ليكزارسيس ديك اوميغا اللي عندكم هي فقط اللي خاصكم تعرفوها. الوغ لا سوليوشن ديال هاد لو تيب ديال لي زيكواسيون ديفيرونسيال كيتكتب على هاد الشكل. دونك y دونك يكون عندنا الفا كوسينوس اوميغا اكس بلس بيتا سينوس اوميغا اكس. هنايا تيل كو عندنا alpha et bêta sont deux nombres réels. هادو كيبقاو كيما هما هادو فوق كنحدوهم. هذا الفا و بيتا خاص يكونوا عندنا دي كونديسيون انيسيال في ليكزارسيس باش كنخرجوهم. دونك المهم خاصكم تعرفوا بان هاد الفا و بيتا هما دو نومبر ريال ماشي فونكسيون ولا ما عرفت شنو. نو اذا كانوا عندنا دي كونديسيون انيسيال في ليكزارسيس يعني عطاوهم لينا كنخرجوهم كنعرفوا الفا و بيتا شحال كيساويو سينو كيبقاو كيما هما. دونك كيبقاو الفا اي بيتا. بالحق هاد اوميغا دائما كتكون عندنا يعني كتكون عندنا معروفه. دونك حيت في ليكزارسيس دائما كتكون عندنا هنايا اوميغا. الوغ نرجعوا ديك ليكزامبل اللي عدلنا دابا. دونك عندنا y دو بريم بلس 9 y ايغال ا 0. دونك شكون هي اوميغا هنايا؟ شكون هي اوميغا؟ وشوفوا مزيان راه كيكون عندنا اوميغا او كاري يعني هاد لو نومبر اللي كيكون مضروب في y راه عندنا الكاري ديالها. دونك خاصنا حنايا نعرفوا شكون هو هاد لو نومبر اللي الكاري ديالو كيعطينا 9. الوغ هاد ليكواسيون ديفيرونسيال نقدروا نكتبوها على الشكل y دو بريم بلس 3 au carré y égale à 0 ou bien y de prime plus
moins 3 au carré y égale à 0. دونك اوميغا هنايا شكون هي اوميغا؟ هي 3 ماشي هي 9. نو شوف عندنا اوميغا او كاري، يعني حنايا خاصنا نعرفوا داك العدد اللي كاين هنايا اللي الكاري ديالو هو اللي كيعطينا هذا. دونك خاصنا نخرجوا هاد لو نومبر، دونك اما 3 او لا موان 3. دونك في هاد لا سوليوشن دونك اللي تمشيو تكتبوا لا سوليوشن ديال هاد ليكواسيون ديفيرونسيال، سوا تكتبوا الفا كوسينوس 3x بلس بيتا سينوس 3x، اولا تقدروا تكتبوا الفا كوسينوس موان 3x بلس بيتا سينوس موان 3x، ميم شوز فحال. دونك بجوج بهم تقدروا تكتبوهم هنايا. دونك هادشي اللي كاين في هاد بالنسبه لهاد لا بارتي. ان شاء الله نعطيكم دي زيكزارسيس باش تزيدوا تفهموا اكثر ان شاء الله.